اولا تنشكروا نادي مشاعل مراكش على تنظيم هذا الدوري هذا بشراكه مع مجلس المدينة اللي مر في اجواء زوينة طيلة شهر رمضان. واليوم كما تشوفوا كان النهائي بين امل السراغنه ونادي الاتحاد اللي الحمد لله توفق فيه فريق امل السراغنه. تنبغيو نشكروا مرة اخرى المنظمين اللي بهذا الدوري خلاو الوليدات يبقاو شادين la forme باش نكملوا la compétition ان شاء الله. شكرا. شكرا. السلام عليكم. اولا تنشكروا ادارة نادي مشاعر مراكش على هذا الدوري هذا اللي داروا لنا في رمضان باش ما نبقاوش جالسين، وصراحة استفدنا منه، ما بقيناش جالسين وحافظنا على اللياقة البدنية، وهو افاده لكاع الفرق اللي شاركوا فيه. يعني كاع الفرق يلعبوا واحد المجموعة تاع الماتشات اللي داروهم في رجليهم، والحمد لله هذا الماتش تاع ال finale راه داز مزيان. الفرقة اللي لعبنا ضدها حتى هما وقفوا معنا الند للند، وشكرا. كيفاش شفتي الشوط الثاني في التغييرات اللي دار المدرب، وكيفاش استطعتوا باش تنهيوا اللقاء بهذا الانتصار؟ هو الماتش الشوط الاول سالا ب 0-0. مع سالا الشوط الاول المدرب تاعنا دار تغييرات باش نحاولوا نماركيو، دار تغييرات في الهجوم من خلالهم درنا الضغط على الفريق اللي جا به البيلانتي هو اللي جا من البيت، وبقينا محافظين الحمد لله على النتيجة حتى الاخر الماتش وما استسلمناش قدامهم حتى هما باش تمارك عليهم البيت داروا réaction، ولكن بقينا معاهم كملنا معاهم الماتش بهذيك 1-0، حيت تنديروا هذاك الشيء تيقول لنا المدرب، هادشي اللي كاين. شكرا. شكرا. Capitaine, capitaine, capitaine.